مع ال ménage قلت نقي كامل salle de bain. Alors راح جبت سربيته جديدة باش نحطها. وهنا كانت poubelle خفيفة فيها القراعيتو قلت نرميها. اما بالنسبة للجبات تاع grande taille راهم متوفرين كما العادة، بعتنا في الواتساب ولا في الفايبر، دوك نخليكم رقم الهاتف.